أخبار علوم. حاليا الساعة 11 في الليل. ليش قررت أصور فيديو؟ أنا استوعبت شيء، حوالي 4000 منكم جداد من هذه الفيديوهات الجديدة. على فكرة لو ما تتابعوني على الانستغرام تابعوني @JanaVlogs، وكمان لو ما شفتوا كل الفيديوهات الجديدة اللي نزلتها بليز ارجعوا واتفرجوا عليها. أحيانا اليوتيوب ما يوصل كل الفيديوهات لكل السبسكرايبرز، شيء مرة ينرفز، فشيكوا لو في فيديو ما وصل لكم وتابعوا. بعدين افتحوا النوتيفيكيشن وحطوا الجرس. لازم على فكرة تفتحوا النوتيفيكيشن في نفس الابليكيشن حقت يوتيوب، يعني لو بس ضغطتوا الجرس وما انتم مفعلين النوتيفيكيشن ما استفدنا شيء. 30% منكم حاطين الجرس حقي على دي القناة، وبس 10% منكم حاطين الجرس حقي على دي القناة ومفعلين النوتيفيكيشن على الابليكيشن حق يوتيوب. يعني 20% منكم حاطين الجرس وما بتستفيدوا شيء. فبس اتاكدوا من ذا الشيء. كالعاده حطوا لايك على الفيديو، سبسكرايب. المهم ايش الفيديو اليوم؟ على فكره في صوت شارع بس فاتح الشباك اليوم مره حار فاعذروني. استوعبت انه ممكن كثير من السبسكرايبرز الجداد ما يعرفوني كويس عشان دوبكم بدأت تتفرجوا على فيديوهاتي، وطبعا عدى وقت طويل. حسيت اني انا انسانة تماما مختلفة من البنت اللي بدأت تنزل فيديوهات على دي القناة قبل 4 سنين، فقلت اخذ دي الفرصة انه نتعرف على بعضنا بطريقة جديدة. قولوا لي في الكومنتس ايش اسمكم، كم عمركم، في اي مدينة ساكنين، عشان نتعرف على بعض. انا جنى، اتولدت في جدة ودحين ساكنة في لندن، لي 21 سنة ساكنة في لندن، وعمري 25 سنة. قلت لكم على الانستغرام تسألوني أسئلة فحجاوبها دحين في ذا الفيديو. لو في أي شيء ما جاوبته اسألوني في الكومنتس. اوكي، سارة سألتني ايش روتين شعري. جواب جدا طويل الصراحة. أتابع شيء اسمه The Curly Girl Method، أكيد سمعتوا بيه لو شعركم ملفلف. عبارة عن طريقة معينة تغسلوا شعركم وتنتبهوا على شعركم عشان يصير ملفلف وحلو وما هو منكوش. واه مرة في هوا برا، ايش ده، مرة يخوف صوت الهوا. يا ماما حقفل الباب الصراحة. المهم لي سنين بحاول اكتشف ايش الروتين الصح لشعري، فلو تبوني اسوي فيديو كامل عن روتيني قولوا لي في الكومنتس. المشكله اني عارفه كثير منكم اول شيء شعركم ممكن ما يكون ملفلف فما تهتموا، كمان نصكم شباب فبرضه ما تهتموا بدي الاشياء. بس لو كثير منكم تبغوا الروتين حق شعري اكتبوا لي في الكومنتس وان شاء الله اسوي لكم فيديو. اوكي، ايش السؤال الثاني؟ ما تفكري في زواج وامتى بتتزوجين؟ طبعا بالنسبة للثقافة العربية يعتبر اني تأخرت. احس السؤال غريب، يعني ايش دراني متى حتجوز؟ الواحد ما يعرف ايش حيصير في المستقبل، يعني ممكن اتجوز بعد شهر، ممكن اتجوز بعد سنة، ممكن اتجوز بعد 4 سنين. يعني حاطة في مخي لو وصلت 30 ديك الساعة تأخرت مرة. بس بالنسبة لي عندي اهداف حطيتها في مخي اني ابى اوصل لها. يعني امي دائما تنصحني تجوزي واحد يريحك، لو تبي تشتغلي، لو ما تبغي ما تحتاجي. صح هذا كله كلام حلو وتفكير سليم، بس في نفس الوقت انا تجيني السعادة لما اكون معتمدة على نفسي، تجيني السعادة لما احس اني بسوي انجاز في حياتي. فبس هذا الجواب، ادعوا لي يعني ايش اقول اكثر من كده. اوكي، خالد سألني have you visited Egypt، يعني هل عمرك زرتي مصر؟ اوكي، لما كان عمري 11 سنة اهلي سفرونا مصر عشان هم الاثنين درسوا في مصر في جامعة القاهرة، فمرة كانوا متحمسين انه يورونا مصر والقاهرة وكذا. في صورة لي انا في مصر مرة تضحك، امي ودتني اقص شعري والحرمة قصت لي هو مرة قصير وصار basically افرو يعني. اوكي، هي دي الصورة. صح كنت صغيرة بس مرة حبيت مصر جدا استمتعنا. لو انتم من مصر قولوا لي في الكومنتس، احطوا لايك. اوكي، السؤال اللي بعده بس مكتوب عادات البريطانيين. ما اعرف لو دي تعتبر عادة ولا شخصية. استوعبت انه البريطانيين مرة باردين. يعني ما أعرف ليش دوبي استوعبت ده الشيء وأنا لي 20 سنة في البلد. دائما لما قرايبي يجوا لندن يقولوا دي الملحوظة، وأنا كده ما كنت استوعب ده الشيء. أتوقع عشاني مرة متعود عليهم. بس مثلا لما زرت أمريكا الناس هناك مرة مختلفين. يعني طبيعي لو مريت بأي أحد ممكن يكلمك، ممكن يقول لك صباح الخير ويتكلم معك وهو ما يعرفك. في بريطانيا ده الشيء مستحيل. يعني حتى لو ركبت القطار ولا الباص ما حد حتى يطول في عينك. يعني لازم مرة تدوروا عشان تلاقوا البريطانيين اللي دمهم خفيف. اوكي، هذا السؤال مكتوب What is one thing you love about living alone and one thing you hate، يعني ايش شيء يعجبك عن المعيشة لوحدك وايش شيء ما يعجبك عن المعيشة لوحدك. اوكي، الشيء اللي ما يعجبني، هذا اعتراف، أنا مرة خوافة. حتى لين دحين مستحيل أتفرج
على أفلام رعب، أكرهها أكرهها أكرهها، ولو تفرجت فيلم رعب ما أنام، فبالذات وأنا عايشة لوحدي مستحيل أتفرج شيء يخوف. فأحيانا لما أجي أبغى أنام مرة أخاف وأوسوس، فأقوم أحط عندي ابلكيشن اسمه كام، عبارة عن ناس بيحكوا قصص عشان يمدينا انام زي البزورة. يعني تعرف لما تحكوا طفل قصة قبل ما ينام، بالضبط زي كذا. بس الصراحة في اشياء مرة كثير حلوة لما الواحد يعيش لوحده. اول شيء يعني دحين تقريبا الساعة 12 في الليل وبصور فيديو، مو لازم اشيل هم احد نايم، احد صاحي، احد بيسوي صوت. كمان مثلا لما كنت بداوم اروح المكتب وكنت تعبانة وكل شيء، على بال ما ارجع البيت ما بكلم ولا أحد، ما بشوف ولا أحد، ما بطل في وجه أحد. وكمان أنا إنسانة شوية في يعني جنان يعني مو شرط أبدا في حياتي بيتي ما يتكركب، بس مرة أحب الترتيب. وعندي شيء دائما لما أقول للناس يحسبوني واحدة مجنونة، عندي شيء إنه لازم أعرف كل شيء اللي عندي. لو ما رتبت الدولاب قريب ما حفتكر إيش موجود جوة الدولاب. في أشياء ممكن ناسيتها راميتها ما يداري عنها. هذا الشيء مرة يتعبني نفسيا، فلازم كل شوية أرجع أرتب الأشياء. أوكي، هذا سؤال حلو. إيش هو السبب اللي خلاك تسافري وتدرسي في بريطانيا من أول مرة؟ كيف كان شعورك؟ وبس. لما كان عمري 4 سنين في عام 1998 أنا جيت لندن لوحدي. أمي كانت بتحضر دكتوراه، فكنا المفروض بس نقعد لفترة معينة. بعدين للأسف أبويا مرض، يعني اخترنا نقعد في لندن عشان أبويا يتعالج، فجلسنا في لندن لفترة عشان علاج أبويا. بعدين مرت السنين، دخلت الجامعة، بعدين حضرت ماجستير، بعدين بدأت أشتغل ووصلنا لين هنا. الشيء اللي مرة ما كنت مستوعبته لما كنت صغيرة إنه كل العرب اللي كنت أعرفهم، مثلا البنات اللي في المدرسة وكذا، ما كانوا عايشين في لندن لفترة معينة، يعني كانوا مستقرين في البلد، أهاليهم هاجروا هنا، هم نفسهم اتولدوا هنا. وأنا كنت أحسب إنه كل الناس زينا بس جايين فترة وحيرجعوا، والمشكلة إحنا ما رجعنا. يعني أهلي رجعوا بس أنا وأخواني لسه في لندن. كيف كان إحساسي؟ الصراحة أول ما جيت لندن كنت أكرهها، كنت كل شوية أسأل أهلي متى راجعين جدة، متى راجعين جدة. كانوا يقولوا لي بعد أسبوعين. عشان كنت صغيرة فخلاص بعد أسبوعين أنسى. كان عندي شغالة اسمها ميمونة ما جات معانا وكنت مرة مرتبطة بيها، مرة صارت لي لخبطة. في نفس الوقت كل قرايبي اللي كانوا هم يعني البيست فريندز حقوني وكنا نلعب مع بعض نبات في بيت جدة وكل هذه الأشياء فجأة كلها اختفت، وما كنت أعرف غير قرايبي، يعني نشوف بعض كل يوم جمعة ونبات عند بعض ونلعب كل شيء، وطبعا بيتنا في جدة وألعابنا وكل هذه الأشياء ما جات معانا. فجأة بس لقيت نفسي في لندن وما أعرف غير أخواني، وعندي أخوين أكبر مني بكتير، فحرفيا حياتي كلها كانت بس أنا وجود أختي. طبعا مدرسة جديدة وكذا كل شيء كان لخبطة بالنسبة لي. فجلست فترة طويلة ممكن 5-6 سنين لين ما فعلا اتعودت على لندن. لما مثلا يجوا قرايبي ويزورونا وكذا بعدين يرجعوا يسافروا كنت أبكي يا بروح معاهم. كمان ما كنت أتكلم إنجليزي أصلا. دائما أنسى دي المعلومة. عشان درست منهج سعودي ل4 سنين في لندن، لما كان عمري 8 سنين كنت يعني أتكلم إنجليزي بس مو بطريقة فظيعة. كان عندنا مشكلة كبيرة إنه أختي كانت بتدرس منهج إنجليزي وأنا كنت بدرس منهج عربي، فبدأنا كده إنه شوية ما نعرف نكلم بعض. فأمي قررت إنه تودينا مدرسة إنجليزية في النهاية. الصراحة استغرب إنه كثير من العرب اللي في سني ما يتكلموا عربي، يعني أهلهم يتكلموا عربي وممكن أهلهم يكلموهم بالعربي وهم يردوا بالإنجليزي، بس يعني ما يتكلموا عربي. طبعا عن نفسي انتوا عارفين إنه فيها كلجة وفيها لخبطة في اللغة، بس على قد بحاول. انتوا فاهميني دحين حتى لو غلطت في الكلام. يعني الصراحة ما في مبرر انه واحد عربي ما يتكلم عربي هو عايش في بريطانيا، يعني انا عشت هنا 21 سنة. المهم ما ادري ليش فجأة عصبت. هذا السؤال مكتوب How are you like truly، يعني كيف حالك من جد، من جد قولي لنا كيف حالك. كيف حالي؟ حاسة انه اللوك داون والكورنتين عمل لي ريست في حياتي. حاسة انه اداني فرصة اني افكر في نفسي، افكر ايش ابغى اسوي في حياتي، افكر ايش الاشياء اللي بطورها في نفسي. واول ما حسيت اني بنام كويس، برتاح، ما بجري حوالين المدينة كلها كل يوم، جاتني طاقة جديدة للحياة. حسيت اني بخرج اجري، حسيت اني بصور فيديوهات، حسيت اني كذا ما ادري، حسيت انه في تغيير كبير فيا. قولوا لي لو جاكم نفس ذا الاحساس. يعني طبعا هذه الفترة
مرة صعبة الصراحة. طبعا في أشياء سلبية كثيرة، مثلا ماني عارفة متى حشوف أهلي تاني، ماني عارفة متى حروح جدة تاني. يعني عشان كذا أنا مرة أحمد ربي إني أقدر أنزل فيديوهات وأسوي شيء كرياتيف فيه فن، وأقدر أكون جالسة لوحدي بس بكلم 10,000 نفر. فأشكركم إنكم بتتابعوا كل فيديوهاتي كل أسبوع وتحطوا لي لايكس وكذا. هذا الشيء الصراحة مرة بيساعدني في دي الفترة كتير. لو تبغوني أجاوب أسئلة زيادة بليز قولوا لي في الكومنتس، عشان الصراحة مرة استمتع اني بس اكون جالسة في الارض وبكلمكم. اوكي حنام. تصبحوا على خير، باي.